صل على محمد وآل محمد. اخوان، طبعا هذا التراب هو من قبر الإمام الحسين، حصل من القبر الرئيسي، من القبر اللي داخل القبر. هناك من يشكك في تربة الحسين، لكن هذا التراب يختلف عن كل التراب، يعني حتى على التربة التي تصلي عليها الناس. ليش؟ باعتبار ان الروايات اللي وصلت هذا التراب يوم عاشوراء يصير احمر يصير كذا، هناك من يكذب هذه الحادثة. هسه الحج ابو لطيف موجود، عندي تراب من قبر الحسين الاصلي، طبعا من القبر المبارك، قبر السيد الشهداء اللي كتب عليه الامام زين العابدين هذا قبر الحسين بن علي بن ابي طالب. هسه الحج ابو لطيف راح يخليه بالماء حتى خلي العالم كله يشوف بان هاي تربه الحسين. شوفوا شلون راح تنقلب التراب، ينقلب من تراب الى دم. وهسه راح تشوفون القضية، الحج ابو لطيف راح يشوف قدامكم القضية شوي شوي. اللهم صل على محمد. هذا التراب طبعا هذا من قبر الحسين، هذا صار لونه لون الدم. هذا خلي العالم يشوف، يعني حتى اليوم اللي يشكك في هاي التربة المباركة، اللي يشكك في تربه الحسين، اللي يشكك يعني للأمانة هناك واحد، يعني هناك شخص من أهالي المدينة وأخذ من هذا التراب، وأنا كنت موجود قاعد أنا والملا علي الدلفي، وأخذ من عندنا تراب، كان مصاب بمرض سكر طبعا، لكن بفضل الله تبارك وتعالى وبفضل هذا الماء، انظروا إلى الماء كيف أصبح يتغير، انظروا إلى الماء كيف أصبح يتغير. هذا اللون الأحمر، اللون الدم الأحمر الحقيقي. هذا شوفوا اخوان، شوفوا شو انتبهوا، شوفوا زين. حجي بالاضافة لهذا اشتم العطر، يعني اشتم العطر، اذا مشتم هيك عطر صور بعدين اشتم. السلام حجي حجي جيب لنا بطل.